كل سنة وانتم طيبين ويا رب عيد سعيد عليكم. المرة اللي فاتت أنا كلمتكم عن البكتيريا المضيئة اللي هي بكتيريا نتيجة تفاعل كيميائي بتعمل انبعاث للضوء أو بتنور. المرة اللي فاتت احنا اتكلمنا عنها باستفاضة شديدة. ممكن أحط لكم اللينك بتاع الفيديو دوت في الديسكريبشن بوكس أو في صندوق الوصف تحت علشان اللي ما شافش الفيديو يشوفوا ويتابعوا بالتفصيل. بس هقول لكم باختصار الموضوع اللي اتكلمنا فيه المرة اللي فاتت عشان في تعقيب على الفيديو دوت من حد من أصحابنا على اليوتيوب، الأستاذ محمود الروبي. هو كلمنا عن الظاهرة ديت بس من ناحية وجهة نظر الصيادين. طبعا احنا يعني عرفنا حاجات كتير عن البيئة البحرية وعن البحرية نفسهم، الناس اللي بتشتغل في مجال الصيد والصيادين من المسلسل بتاع منى زكي اللي شفناه في رمضان. عرفنا حاجات كتير عنها. وبالمناسبة المسلسل ده يعني مسلسل ممتاز جدا، بيتكلم عن قضية مش كتير اتكلموا عنها. ويا رب ان فعلا يحصل فيه اي تحرك علشان في ناس كتير عندها المشكلة دي، ينصف المرأة في الحتة دي. لأنه في ناس كتير كمان. أنا عايزة بالمناسبة دي أشكر المؤلف اللي عمل الفكرة دي، لأن في ناس كتير لو ما عندهاش المشكلة دي، لو ما تطرقوش إليها، لو ما فيش حد قريب منهم عندهم المشكلة ديت، مش هيبقى عارف كتير قوي عن الموضوع ده. فيعني كويس قوي ان في حد اتكلم عنه علشان يبتدي يحصل تحرك قانوني وبرلماني ان هو ينصف المرأة في الناحية دي. لانه انا حتى وانا بشوف الاحداث بتاعته كنت بقعد اقول ازاي، يعني لا اكيد مش معقول، لازم الام ليها الوصاية، لازم الام تقدر انها تاخد وصيتها على اولادها. فاكتشفت لا، ان القانون بتاعنا مش كده. اكتشفت ان في محامين وقانونيين كتير اتكلموا عن الموضوع ده، وان القانون فعلا ما بيديش الحق ده للام. ودي يعني حاجه صعبه جدا، بتبقى بهدله للام فوق البهدله اللي هي بتبقى فيها في الوقت ده. فيا رب فعلا يحصل تحرك في الموضوع دوت والام تنصف في الحكايه ديت. وطبعا شكرا لكل القائمين على المسلسل دوت ولصاحب الفكره بالذات، لان هو تطرق لموضوع مش كتير يعرفوه ومش كتير يتكلموا عنه ومش كتير عندهم معلومات عنه. لان يعني لو حد مش يعني عنده معرفة لصيقة بحاجة زي كده او بموضوع زي كده، حد قريب منه، حد يعرفه عنده كده، مش هيبقى عارف التفاصيل دي ابدا، ولا التفاصيل القانونية دي هيبقى عنده معلومة كبيرة عنها. نرجع بقى نتكلم عن الصيادين والناس البحريه ازاي بيشوفوا الظاهره بتاعه البكتيريا المضيئه دي. الاول احنا اتكلمنا في المره اللي فاتت عن ان البكتيريا المضيئه ديت هي عباره عن بكتيريا بيحصل تفاعل كيميائي. نتيجه التفاعل الكيميائي دي بيتكون مركب انتقالي. المركب دوت بيبقى مثار كهربيا، فلما بيفقد الاثاره الكهربيه بتاعته دي فبيفقدها عن طريق طاقه ضوئيه. الطاقه دي هي اللي بتسبب انبعاث الاضاءه. واتكلمنا برضو انه احنا بنستخدمها في حاجات كتير جدا. فكره الاضاءه اللي البكتيريا ممكن تكون بتعملها نتيجه التفاعل الكيميائي دوت، ممكن ان احنا نستخدمها او نستفيد بيها في ان احنا عن طريق الهندسه الوراثيه ان احنا نحطها مثلا في بكتيريا تانية عشان نعمل تشخيص مبكر لامراض، علشان نكشف بيها عن حساسيه مضادات حيويه معينه. وطبعا كل ده هتشوفوه في الفيديو في اللينك اللي هو تحت الفيديو على طول، الفيديو اللي فات، علشان تتفرجوا عليه وتعرفوا احنا اتكلمنا عن ايه المره اللي فاتت. صديقنا بقى محمود الروبي قال لنا على اليوتيوب انه الصيادين بيشوفوا الظاهرة دي ازاي. بيشوفوها فعلا انه بيلاقي البحر بيبقى لونه ازرق في الوقت ده، وبيسموها ظاهرة المرو، قال المرو بتشديد الواو. ان فعلا الكائنات الدقيقه دي بتبقى منيره على سطح البحر كده، ويبقى البحر لونه ازرق. وهحط لكم صور دلوقتي الظاهره دي بتبقى عامله ازاي. طبعا الناس بتقولها، يعني بتقول عنها ظواهر كتير، يعني بتسميها مسميات كتير غير المسميات اللي هي المتخصصه للناس اللي بتشتغل في الصيد او في البحريه. محمود قال لي ان الناس الصيادين او اللي بيشتغلوا في البحريه او اللي لهم علاقه بالنشاطات البحريه بيسموها ظاهره المرو بتشديد الواو. لكن انا لما دورت عليها لقيت ان الناس مثلا بتسميها الشواطئ المتلألئة، سحر المياه، سحر المياه الزرقاء. اسامي كتير جدا فيها سحر وفيها جمال. لان هو بيبقى مبين البحر بيبقى مبين كأنه فعلا منور. هتشوفوا دلوقتي في الصور هيبقى شكلها عامل ازاي. زي ما انتم شايفين الصور طبعا شكلها تحفة جدا، وهو سحر فعلا. يعني هو فعلا شكل البحر وهو منور ازرق كده بيبقى سحر فعلا. كمان محمود قال لي انه الظاهرة دي لما بتحصل في البحر الاسماك بتختفي او بتختبئ علشان خاطر الدنيا وهي منورة كده. بتبقى الاسماك عرضة لكل الحيوانات المفترسة، الاسماك او الحيوانات الموجودة البحرية، انها تفترسها، وبتكون عرضة مثلا لاعدائها، بتكون عرضة للصيد حتى. ففي الوقت دوت الاسماك بتبقى حركتها بطيئة جدا، ما بتتحركش علشان خاطر ما يكتشفش مكانها. كمان في الوقت دوت الصيادين بيبقوا عارفين ان ده وقت غير مناسب ابدا للصيد. لان البحر بيبقى منور فعلا جدا. الاسماك زي ما قلنا حركتها بتبقى بطيئه جدا، بتبقى تقريبا ساكنه او مختفيه.
وكمان شدة الإضاءة دي بتزيد كل ما الموج بيتحرك، كل ما المَيّة بتتحرك شدة الإضاءة دي بتزيد جامد جدًا، وبالتالي الأسماك بتبقى يعني مكشوفة على الآخر، فبيبقى صعب جدًا إن هي تتحرك أو إن هي تعمل أي نشاط، بتبقى ساكنة ومختبئة وبطيئة جدًا في حركتها. برضه قال لي إن الصيادين لمّا بيحطّوا الخيوط الرفيعة بتاعتهم بتاعة الصيد، بتبتدي الكائنات الحية الدقيقة دي ممكن تترسّب على الخيوط دي، فبتلاقي الخيوط نفسها منوّرة، الخيوط دي بتبقى منوّرة، فبتبقى طبعًا مكشوفة جدًا للأسماك، علشان كده زي ما قُلنا إن الصيادين بيبقوا عارفين ده مش وقت صيد أبدًا، مش ممكن هيحصل فيه صيد، ومش ممكن الأسماك هتتحرك فيه في الوقت ده. أنا حبيت أشارككم المعلومة دي عشان أقول لكم إن البكتيريا إحنا فعلًا بنشوفها في حياتنا، بتبقى موجودة حوالينا. صحيح إحنا ممكن نسميها ظواهر تانية، يعني أنا حتى لمّا عملت search عن الظاهرة دي لقيت إن الناس بتقول في الreports أو التقارير اللي بتتكلم عن الظاهرة دي، إن دي ممكن تكون نتيجة مخلفات نباتية، إن دي ممكن تكون نتيجة نشاطات لبعض الكائنات البحرية، لكن مش متسلط عليها الضوء أوي، لأن موضوع البكتيريا المضيئة دي لسه مش حاجة يعني معروفة كده لدى الناس، والدراسة عليها لسه محدودة شوية إلى حد كبير. لكن هي فعلًا ظاهرة من ناحية الجمال والسحر تحفة، يعني لو حصل إن حد فعلًا شاف الظاهرة دي، طبعًا أنا باحسد الصيادين إن هم بيشوفوها live، لكن إحنا مثلًا بنشوفها في المعمل زي ما شُفنا مثلًا الفلاسك أو البيتري ديش زي ما شُفنا المرة اللي فاتت، وأوريكم صورها تاني برضه، بتكون مثلًا البكتيريا منوّرة على البيتري ديش أو في الفلاسك، لكن رؤيتها على الطبيعة كده في البحر أكيد بتبقى حاجة تحفة، وأكيد هي تستاهل الظاهرة دي فعلًا إن هي تتسمى سحر الشواطئ أو سحر المياه الزرقاء. أنا باشكر محمود الروبي جدًا على المعلومة دي، ويا ريت لو عندكم أي معلومات تانية عن أي حاجة بنتكلم فيها إن أنتم تشاركوني بمعلوماتكم، وطبعًا أنا مستنياكم بsubscribe على اليوتيوب أو متابعة، ومستنياكم تضربوا الجرس كمان عشان ييجي لكم كل حاجة جديدة على القناة بتاعتنا، ولو أنتم بتشوفوني على الفيسبوك اعملوا لي لايك للصفحة، وادخلوا على اليوتيوب برضه واعملوا subscribe ومتابعة، وهتلاقوني كمان على الإنستجرام ممكن برضه بنفس اسم الصفحة بيتري لايف، ممكن تعملوا لي برضه follow، ومنتظراكم تقولوا لي آرائكم وتعليقاتكم. شكرًا لكم، كل سنة وأنتم طيبين.